السلام عليكم، اهلا بيكم معايا النهارده في فيديو جديد من قناه صفات وريفيوهات دودو. النهارده ان شاء الله طلب مني ان انا اقول فين مكان الزيت وفين مكان الملح وبحطهم كل قد ايه. فانا هكلمكم عن مكان الزيت ومكان الملح في الغسالتين اللي عندنا، لان احنا كان في عندنا الاول غساله فريش اللي انا عملت لكم عنها قبل كده ريفيو، وبعدين جبنا الغساله دي عشان التانيه يعني ادمت بقى وكده. تمام. طيب اول حاجه خالص ده مكان الزيت، وانا شرحت قبل كده طبعا دي رواسب منه لاني كنت في مره مكتر نسبه الزيت فعمل رواسب كده. تمام. ده مكان الزيت هوريكم دلوقتي حالا اهو، بيبقى جامد كده شويه، بنفتحه عادي خالص اهو. شايفين هو ما فيهوش زيت هو فاضي اهو. من هنا هو فاضي لانه انا مش بمنع على الاخر. يعني بصوا هنا مفيش لمبه للزيت، فانا اعرف ازاي. اول حاجه طبعا بعرف من المؤشر ده لما الاقي ان هو فاضي ما فيهوش الازرق ده اللي هو الزيت. من المؤشر ده ما يبقاش فيه حاجه يبقى هو كده الزيت خلص. دي الحاجه الاولى. الحاجه التانيه لما الاقي ان المواعين برده مبقتش طالعه بتلمع او يعني فيها لمعه. تمام. طيب بحطه ازاي؟ انا اهو الزيت اللي قلت لكم عليه، انا بستعمل زيت فيبا. طيب زي ما انتم شايفين، اللي عايز يجيب اي حاجه او اي نوع يعني زيت معين هو يجيبه براحتكم خالص. تمام. انا اول ما جبنا غسالة الاطباق كنا بنستعمل المعلقه دي اللي هي ال10 جرام عشان المسحوق ما يزيدش. تمام. فدلوقتي انا هوريكم احط زيت ازاي. بصوا بكل بساطه اهو فتحت الازازه وابتدي ان انا احط فيها. شايفين بقى اهو، شايفين ازاي الزيت وقف ما دخلش جوه لان اصلا هي جوه مليانه، بس الحته دي الزيت فضي فيها. المهم ان الزيت هنا ما يتملاش لحد الاخر، لان الزيت لو اتملى لحد الاخر بيخلي المواعين تطلع مجيره. يعني هو اساسا بص مكتوب عليه ايه لمعان وبريق، بيخلي المواعين تطلع بتلمع وبتبرق. تمام. بتلمع جدا. تمام. فلما بيزيد قوي يعني لما بملى دي كده لحد الاخر بيخلي المواعين تطلع مجيره زي كده زي في الغساله كده. تمام. برضو في غسالات تانية بيبقى فيها من جوه من هنا مؤشر، دايما نخلي المؤشر على 2، لكن هنا مفيش مؤشر فنخلي الزيت لحد تقريبا ربع المكان ده. وطبعا بعد كده بروح قافله كويس قوي. هي كان فيها جلده الزيت اهو. اقفل بقى كده المكان بتاعه اهو. ده كده خلاص حطيت الزيت. طبعا ده مكان الخروج بتاعه، بيخرج في اخر مرحله من الشطف. وطبعا ده كده مكان المسحوق اللي هو اسمه ديترجنت ده، بحط معلقه من دي 10 جرام، او يعني بملى المكان ده بمعنى اصح. بصوا بقى كده طبعا ده مكان الملح. انتوا شايفينه ده عشان انا ما وريتلكوش يوم فيديو الغساله. ده مكان الملح. طبعا بصوا هو بيبقى مقفول كده جامد. طبعا في معظم الغسالات بيبقى مكان تحت المروحه دي تحت كده، لكن هو هنا مكان الملح هنا فوق كده. تمام. طبعا هو بيتفتح كده اهو. طبعا بيبقى مقفول جامد، حتى هو مكتوب عليه اهو مكتوب عليه سولت. يعني هو بيستخدم هنا بس ملح الغسالة، مش ملح الأكل اهو. عشان اوريكم اهو عملت فوكس اهو. بيستعمل اهو يوز ديش ووشر سولت، بيستعمل ملح غسالة بس. طبعا جوه اهو طبعا انا كنا مستعملين قبل كده ملح لونه ازرق، ملح فيش برو، هو ده اللي مخليها زرقاء من هنا. طبعا بحط هنا طبعا كل ما اللمبه دي تطفي، اللي هي اللمبه بتاعت الملح دي، عشان قلت لكم ان في الموديل ده الملح هو اللي الملح لما بتيجي بتنور لما بيكون خلاص. شايفين كده؟ حاسس انه بصوا في ملح اهو، في ملح. لكن طبعا لما بيفضل ملح ببتدي ان انا احطه باي حاجه. المفروض يبقى فيه قمع، لكن بصراحه القمع ده ضاع يعني مهم. فبجيب الملح بتاعي اي نوع انا بستعمله وابتدي ان انا اروح احطه كده جوه الغساله باي حاجه بقى، بقمع بقى من اللي هو العادي، بكيس، معلقه زي مثلا كده مثلا، وابتدي اروح حاطط الملح ومدخل كده جوه الغساله. اوريكم برده ازاي. تاخد كده مثلا من الملح كده اهو. انا بس عايز حاجه تخش جواه وابتدي، مش مشكله لو وقع شويه، ابتدي ان احط كده جوه الغساله وبكمل بقى. بس طبعا انا مش هحط لان الغساله فيها ملح كتير دلوقتي. تمام. دلوقتي بقى هوريكم الغساله. طبعا بقفل المكان ده كويس قوي، لازم تقفل كويس جدا. تمام. دلوقتي بقى هوريكم الغساله الفريش. بالنسبه للغساله الفريش ده هو مكان دخول الزيت اهو اللي هو على اليمين، وده مكان خروجه هو والميه، وده برده مكان خروج الميه. ومكان الملح انا وريته لكم قبل كده تقريبا في فيديو الفلتر، فارجعوا على الفيديو ان شاء الله هتلاقوه.
بالنسبه بقى تحط كل قد ايه، فزي ما بقول بالنسبه للغساله الزانوسي قلت عليها يتحط كل قد ايه، كل بحيث ان المواعين مش طالعه بتلمع، وكل ما آه، وكل ما ايه وكل ما الاقي المؤشر ما بقاش لونه ازرق. تمام. لكن هنا بقى اللمبه دي بتنور، اللي هي الاولانيه دي بتنور طبعا دي لمبه الكهرباء، ودي لمبه بتنور لما الزيت ينقص مش يخلص. يعني اول ما يبدا ان هو ينقص عن الحد اللي هو مثلا بيبقى نصه مليان، يبتدي ان هو اللمبه دي تنور. تمام. ده بالنسبه للغساله الفريش. وبرده هنا الزيت برده نفس الكلام، ملوش مؤشر. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو الفيديو عجبكم من فضلكم اشتركوا في القناه واعملوا لايك، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد على خير. لو عايزين اي وصفه او اي ريفيو اكتبوا في الكومنت، وان شاء الله اقدر ان انا انفذه. مع السلامه. وبرده بالنسبه للمكان المسحوق في الغسالة الفريش اهو، الحفره دي كده بحط فيها برده معلقه كبيره. وعلى فكره انا عملت الفيديو ده، انا مكنتش ناوي اعمله لان انا كنت بتكلم عن الحاجات دي قبل كده بس مش بالتفصيل، لكن جالي 3 أو 4 تعليقات طالبين نفس الحاجه، مكان الزيت ومكان الملح وتحط كل قد ايه. فقلت لازم اعمل الفيديو. على فكره ال3 4 تعليقات دول ما جوش من زمان، دول جولي امبارح والنهارده، فقلت ايه اصور الفيديو دلوقتي.